هل سبق لك أن تحاورت مع أحدهم وانتابك شعورا أن هذا الشخص لا يعيرك كامل انتباهه؟ ما الذي شعرت به حينها؟ لا شك أنك قد انزعجت بعض الشيء من تصرفه. للأسف الشديد تزداد هذه الظاهرة انتشارا يوما بعد يوم، ونجد أن عدد الأشخاص الذين يستقبلون أحاديثنا بأذان صاغية في تراجع مستمر، لا سيما مع اقتحام الهواتف الذكية حياتنا، حيث أضحى من الصعب على الشخص أن يكون حاضرا تماما في حوار أو محادثة ما. إننا نحاول في يأس أن نوفق ما بين العالم الحقيقي الذي نعيش فيه والأشخاص الذين نتعامل معهم، وبين العالم الافتراضي الذي يثقلنا بالرسائل والصور والتنبيهات على وسائل التواصل الاجتماعي. أيا كان موقعك في الحياة، وبغض النظر عن أهدافك وطموحاتك، فإن الكاريزما هي واحدة من أهم وسائل النجاح، سواء على الصعيد الشخصي أو المهني، بل إنها أحد العوامل الأساسية التي تتيح لك الاستحواذ على الأضواء وجلب الانتباه إليك، بل وإقناعهم بآرائك وأفكارك. ليس هذا وحسب، بل تعد الكاريزما عنصرا أساسيا لتكون شخصا قياديا قادرا على الفوز بداعمين مخلصين ومستعدين للوصول إلى أقاصي الأرض من أجلك. السلام عليكم ومرحبا بكم على قناة بودكاست. معكم هشام بولاخبار في التعليق الصوتي، واليوم سنتحدث عن الكاريزما وقوة الحضور. فما هي الكاريزما إذن؟ تعرف الكاريزما على أنها القدرة على جذب وسحر الآخرين والتأثير عليهم، فمنهم من يجذب الآخرين إليه بقوة كلماته، في حين يكتفي الآخرون بالحضور القوي أو الهدوء الرزين. قد يبدو للبعض أن الكاريزما ما هي إلا صفات جينية يولد بها البعض ويفتقر إليها الكثيرون، لكن لحسن الحظ هذا اعتقاد خاطئ تماما. في واقع الأمر تنقسم الكاريزما إلى مجموعة من السلوكيات المحسوسة التي يمكن لأي شخص تعلمها والتدرب عليها واكتسابها مع مرور الوقت، حيث صنفت أوليفيا فوكس كابان مؤلفة كتاب خرافة الكاريزما The Charisma Myth هذه التصرفات ضمن 3 عناصر رئيسية يؤدي اجتماعها إلى خلق شخصية ذو جاذبية قوية. أولا، قوة الحضور أو presence. ثانيا، السلطة والقوة أو power. ثالثا، المودة والدفء أو warmth. في بودكاست اليوم سنتناول العنصر الأول من عناصر الكاريزما، ألا وهو قوة الحضور، وسنتطرق إلى العديد من النصائح العملية التي يمكنك الالتزام بها لتطور هذا الجانب في شخصيتك، كما سيكون هناك مقالات أخرى تتطرق إلى عنصرين متبقيين من عناصر الكاريزما. العنصر الأول، قوة الحضور. عندما نفكر في قوة الحضور قد يخيل إلينا فكرة أن نبدو بمظهر الأشخاص الرائعين الذين يمتلكون شخصية رائعة تجعل كل الحضور من حولنا يعيروننا انتباههم وينجذبوا إلينا، بيد أن السر الذي قد يبدو متناقضا بالنسبة للبعض والمرتبط بهذا العنصر من الكاريزما هو أن هذه الصفة لا تعني أن نظهر أفضل صفاتنا وأن نبدو كأشخاص مثاليين، وإنما في الحقيقة أن نجعل الشخص الذي أمامنا يشعر بأنه إنسان رائع. الحضور القوي يشعر الطرف الآخر بعد انتهاء الحوار أنه شخص مهم، ويمنحه انطباعا أفضل عن نفسه. لست مضطرا لأن تكون شخصا اجتماعيا حتى تمتلك حضورا قويا وكاريزما جذابة. فعلى سبيل المثال، إيلون ماسك مؤسس شركة تسلا المعروف دوما بكونه النجم الحفل الاجتماعي والمنفتح، يكتفي دوما بمنح اهتمامه وتركيزه الكامل لعدد قليل من الحضور بدلا من التحدث مع العديد من الأشخاص، الأمر الذي يشعر هذه القلة بالتميز والأهمية ويزيد من انجذابهم إليه، مما يعني أن الكاريزما ترتبط بنوعية التواصل أكثر من ارتباطها بكميته. إليك فيما يلي مجموعة من النصائح التي تسهم في تقوية حضورك.
أولا، ركز على الآن. تبدأ قوة الحضور في عقلك، لذا إن شعرت أن عقلك منشغل بأمر ما في الوقت الذي تتحدث فيه مع أحدهم، جرب هذا التمرين البسيط الذي سيساعدك على العودة إلى اللحظة الراهنة. ركز على حواسك الجسدية التي غالبا ما تتجاهلها. قد يكون ذلك عملية تنفسك أو إحساسك بقدميك وهما تلمسان الأرض. ليس عليك القضاء الكثير من الوقت في هذا النوع من التأمل، فبضعة ثوان كافية لإعادتك إلى اللحظة الراهنة التي تتشاركها مع شخص معين. ثانيا، احرص على أن تكون مرتاحا. من الصعب أن يكون ذهنك حاضرا تماما مع محدثك إن كنت تفكر في بنطالك الضيق أو حذاؤك الذي يؤلم قدميك مثلا. لذا احرص دوما على أن تفعل كل ما يمكنك فعله لتكون مرتاحا من جميع النواحي. اختر من الثياب ما يناسبك، فاختيار الثياب بشكل صحيح يجعلك تشعر بحال أفضل. ومن العوامل الأخرى التي تسهم في جعلك تشعر بالارتياح أخذ قسطا كاف من النوم، والتقليل من استهلاك الكافيين، وتعديل درجة الحرارة من حولك إن أمكن. ثالثا، ضع هاتفك جانبا. يعتبر إبعاد الهاتف الخلوي أو أي أجهزة ذكية أخرى إحدى أهم الخطوات التي يتعين عليك القيام بها، حيث أن هذا التصرف يخدم هدفين رئيسيين. أولهما يتمثل في التقليل من رغبتك المتزايدة في تفقد هاتفك في كل لحظة أثناء حديثك مع شخص ما، وأما الثاني فيتمثل في تقديم إشارة إيجابية للشخص الذي أمامك بأنك توليه كامل اهتمامك، بدلا من إشعاره بأن تركيزك موزع بينه وبين هذا الجهاز. رابعا، لا تهمل التواصل البصري. فقد أظهرت العديد من الدراسات أن الأشخاص الذين ينظرون إلى عين محدثيهم أثناء الحوار يوصفون غالبا بأنهم صادقون وجديرون بالثقة ومستقرون عاطفيا. ولا تقتصر أهمية التواصل البصري على جعلك تبدو أكثر جاذبية، بل إنها تحسن من نوعية التواصل أيضا، وتجعل الطرف الآخر يشعر بوجود صلة خفية بينكما. لكن لا بد من التنبيه، وأنه على الرغم من أهمية التواصل البصري في خلق الروابط الحميمية بين الأصدقاء، إلا أنه قد يأتي بنتائج عكسية في حال كنت تحاول إقناع شخص يشك في وجهة نظرك. خامسا، أظهر لمحدثك أنك تستمع لما يقول. إضافة إلى التواصل البصري مع محدثك، عليك أن تظهر له أنك تصغي إليه بتمعن، ويمكنك ذلك باستخدام طريقة سهلة وبسيطة. ما عليك سوى أن تهز رأسك إيجابا، لكن ذلك لا يعني بالطبع أن تفرط في هز رأسك لتبدو كأنك تحاول بجد أن توافق على كل ما يقوله. عليك أن تصغي حقا للشخص الذي أمامك حتى تحدد الوقت المناسب حقا للموافقة أو المعارضة. سادسا، اطرح الأسئلة على محدثك. من الأساليب السهلة التي تظهر للشخص الذي أمامك أنك مهتم بما يقول أن تطرح عليه أسئلة تطلب من خلالها توضيحا أكثر لحديثه، كأن تبادر بالسؤال التالي مثلا: ما الذي عنيته تحديدا بقولك كذا وكذا؟ ويمكنك أيضا أن تعيد صياغة جزء من كلام هذا الشخص بطريقة أخرى وتنهي كلامك بقول: هل فهمتك بشكل صحيح؟ كما تستطيع طرح أسئلة مثل: ما هو أكثر شيء أحببته في هذا الأمر؟ أو ما الذي وجدته صعبا في هذا الموقف؟ فالناس بطبيعتهم يستمتعون بالتفكير فيما مر بهم من أحداث، والإجابة عن الأسئلة تتعلق بمشاعرهم تجاه ما مروا به من مواقف. سابعا، تجنب التمنمن. التنهد أو النظر إلى الساعة عدد مرات، أو حتى التجوال بنظرك في المكان لمعرفة ما يدور من حولك، يعطي إشارة لمحدثك بأنك لست مرتاحا وترغب لو كنت في مكان آخر بدل الحديث معه، الأمر الذي يشعر هذا الشخص بالسوء. فمثل هذه التصرفات تعطي إشارة قوية أنك لا تلقي أهمية لما يقوله الشخص الذي أمامك،
فيؤدي إلى تراجع قوة حضورك ويقلل من جاذبيتك. 8. لا تفكر بإجابات عن أسئلة محدث. جميعنا نفعل ذلك، فنحن بطبيعتنا نرغب في أن نكون مستعدين دوما للرد بمجرد أن ينهي الشخص الآخر كلامه، وهذا يعني أنك كنت تفكر في الإجابة أثناء حديثه ولم تكن منتبها تماما لما يقوله، أو أنك لم تكن تستمع حقا لما يقوله الطرف الآخر، وهو أمر لن يسهم على الإطلاق في جعلك شخصا ذو كاريزما. انتظر لبضعة ثوان بعد انتهاء الشخص الآخر من الحديث قبل أن تدلي بدلوك، واتبع هذه الخطوات بالترتيب عند الرد على أي شخص يحدثك. أولا، انتظر أن ينهي الطرف الآخر كلامه. ثانيا، أظهر له أنك تحاول استيعاب ما قاله لك من خلال تعابير وجهك. ثالثا، أظهر رد فعل مناسب على ما قاله من خلال تعابير وجهك، وفكر خلال ذلك بالرد المناسب. رابعا، قدم ردك على ما سمعته من هذا الشخص. من خلال اتباع هذه النصائح والتدرب عليها باستمرار ستلاحظ أن حضورك قد ازداد قوة مع مرور الوقت، وبهذا تكون قد بنيت أول عنصر من عناصر الكاريزما الحقيقية. يمكنكم الآن الانتقال إلى العنصر التالي، القوة أو السلطة، الذي ستجدونه على قناتنا بودكاست. وأتمنى أن ينال هذا البودكاست إعجابكم، ولا تنسوا دعمنا بالضغط على زر الإعجاب وعلى زر الاشتراك إن كنت أول مرة تشاهد قناتنا. وشكرا لكم على الاستماع. كان معكم هشام بو الأخبار في التعليق الصوتي.